حمام. ركزي يا ريام. الحاء ايش بعديها؟ ايوه شيلي الميم شيلي اللام بالاول. الالف ايوه حطيها جنبها مش قدامها، جنبها ولفي لفي البطاقة. شطورة. ألمع دوري لي على كلمة باب وابدأي حللي لي اياها. رائعة. هيا ايش بعد الباء؟ ايوه ركزي. هيا يا ايوب ابحث عن كلمة تاج وابدأ احللها. ممتاز. رائع. هيا إلاف ابحثي عن كلمة جمل وابدأي حلليها. رائع يا إلاف رائع. هيا يا سلمى ابدأي ابحثي عن كلمة باب وحلليها. كلمة باب يا سلمى. ممتازة يا سلمى. جانبها جنب اللام جنب الألف سوري. رائعة. هيا يا مصعب ابدأ ابحث لي عن كلمة ثوب وحللها. حطها في مكانها المناسب. حطها في مكانها المناسب. أيوة يلا ابدأ حلل إياها. رائع يا مصعب ممتاز. رعد ابحث عن كلمة أب وحللها. أسرع.